الكره صعيبه، كاس عالم صعب، اللي حصل يودي. كارما راكم عارفين شكون هي، هادشي اللي عطا الله. برافو الارجنتين. وكاينه واحد المقولة ارجنتينيه كتقول: ما كيسالي الماتش حتى كيسالي الماتش. تشاو. نجانا ونجاكم الله من المصريين اللي ما كانوا عمرهم غيعاودوا يسكتوا حتى المونديال الجاي. كون قصاو اليوم الارجنتين ودازوا الربع النهائي، والمعلق ديالهم قبل دقيقة 75 ابدع عليهم، ولا الماتش مضمون صافي، قصينا ميسي دزنا. تصدموا في الاخر. والمصريين عمركم تسرعوا بحال هكا، حشوم. عرفتي الارجنتين اش دارت لمصر؟ عرفتي ديك اللقطة ديال انا رايح فين، انا راجع تاني، انا جاي منين؟ من مصر اخويا. صافي صافي والله. شوفوا شوفوا انتم البعبع البعبع ديال النخنخ ديال اللعلع ديال افريقيا، ولكن خاصكم ترجعوا. وعاوتاني طولتوا، ولوطيلات غاليين، راه لوطيلات غاليين في ميريكان، وانتم ما عندكمش الدعم، فهمتي؟ عندكم الاهرامات، عندكم والله عرفتي شنو باش يتماركاو لك ثلاثة البيوتا، فهمتي؟ حتى 80 غادي يتماركاو لك البيوتا شهيه. ونحن الفراعنة اسود ال واش غنديروا لكم لقجع حتى نتوما؟ بقات في سميتو ياك. سيروا دويو، قولوا، خرجوا بلاغات. المدرب ديال مصر تتعرف دوها مع المغرب، قول لهم انهم كانت ظلم تحكيمي، واخا ما كانش حتى ظلم كاع. عاد نتوما سمحوا لينا، سمحوا. واش غتبقاو ديما تربحوا بالزهر افريقيا هادي؟ لا يلا الطيارة والطياره دارتها بي. كيفاش كان 2-0 ولا 3-2 اصاحبي؟ محمد كهربا وحسن حسين واحمد علي كلاي كيتفطروا بالفول المدمس، صعوبات ربحوا. ميسي كيضرب الكالامار وكافيار السومو، شو كتفطر تسينا صاحبي. شي حاجة. شي حد يقلب على ضياء السيد هذاك المصري اللي تا هو كان لعاب شحال هادي ودابا محلل رياضي في شي قناة، تيقول لهم انا بغيت غير المغرب يخرج قبل من مصر في كاس العالم، بغيت غير نشوف كمارتو. شتي النية الخايبة، شفتو الحسد والغيرة فين تيوصل، شفتو اللي كيركز في منتخبات واحد اخرين وكينسى منتخب بلادو. هادشي اللي عطا الله. الحق يتقال، كتبتو التاريخ كتبتوه، ولكن جا ميسي محاه ليكم في 10 دقائق. Anyway، peace. بعبع افريقيا ما بعبعتوش مزيان كاع نهائيا. والله العظيم لا كنت باغيكم تربحوا، جالس هنا في تنتفرج باغيكم تربحوا، وتنفكر داك الفريع اللي بتفرعوا دا وكذا وإحنا وكذا شي مشكل داكشي هانيه، كنت باغيكم تربحوا ومشجعكم وكذا، ولكن 6 دقائق باقا الماتش ولا 7 دقائق، بنيو الاهرامات اولاد الجد، اهرامات قدام الجول stop، لاعبين مع كائن فضائي، ماركيتو الثاني تيضحك للسما، ما شفتوه تيضحك، شاف السما وتيضحك، تيهضر مع الفضائيين. نزلوا قداو غرض، هججتوه برزتوه. ميسي تكون لاعب ضدو خاصك تماركي وسير بوس ليه راسو وتقول ليه سمح لي، ما بداش تنقز تا يصفر الحكم ونقز كبتها لداخل. الله الا حشومه بالله، ماركين 2 بيوت ل0 وفاتت 80، ما بقى والو، صفر الحكم. اصعب حاجة درتو للشعب، والله لا اصعب حاجة ديال لشعبك هي هادي. تا صافي تيوجد في الاحتفالات وداكشي وتقول ليه صافي العريس ما جايش، العريس ما قتلوه ولا قبضوه في ليبيا ولا شي حاجة هكا وقع ليه. حتى الاخر رمق. كنت خدام وحضرت على ام الدنيا كتمشي. كنت خدام وما لقيتش كي ندير فيديو. مشات ام الدنيا وبقينا بلا ام. خليتو المغرب بوحدو. ام الدنيا يا ام الدنيا، مشات ام الدنيا وبقينا بلا ميمه. خليتو المغرب بوحدو، خليتو المغرب بوحدو يحاميهم بوحدو. ام الدنيا فين مشيتي يا امي؟ ومشات ام الدنيا وبقينا بلا ميمه. ميمتي ميمتي، ونبقى بونا بوحدو وبقى ابوها بوحدو وبقى المغرب بوحدو. كنت خدام ما سايق خبار، ما سايق خبار. مشات ام، راه ما كنضحكش، راه كنبكي، البكيه ديالي هاكا. انت نتوما واقيلا كتبكيو هاكا. ودابا بيني وبينكم الماتش كامل كان ديال مصر، كانت غادا تربح وكانت شاده الماتش وكان ديالها، ولكن خاصكم تعرفوا علاش مصر ما ربحاتش. نساو ما داروش ليهم يسمي في العصير. البارح بكى رونالدو، اليوم ميسي على بون شوية وكان غادي يبكي. انا ما باغي والو، بغيت المغاربة يترجلوا معنا ويبكيو لينا داك الفكرون ديال مبابي، صافي هادشي اللي باغي. يا ربي يا ربي بكي لينا داك الفكرون وداك لامين كمال ونربحو ونديو كاس العالم وسال. انا ما باغي والو، باغي غير كاس العالم نشوفو صافي، هادشي اللي باغي. هذوك الناس اللي ملحدين وهكا في شكال وما تيامنوش بالله وداك الشيء، واش ولاد حباب ما كايناش شي عدالة الهيه قد هادي؟ السينيغال خسرت ب3 في ربع ساعة الاخرى، ومصر حتى هي مشات حتى هي طارت. والله الا الحمد لله لا فرحت. وبلا ما يجي شي واحد يقول لي لا حنا عرب وداك الشيء، داك الشيء كلشي تا منافقين، داك الشيء كلشي نفاق في نفاق باش نكونوا فاهمين. عرفتي كون دازت اليوم مصر غادي ينوضوا الجيران يقول لك واه داك الشيء دارت المغرب راه ساهله يا مصر حتى هو دارت، باش يقول والله الحمد لله. باش اي واحد هكا محلق من جهة المغرب غتبقى عندك عقده نفسية، كتبقى ديما كتفكر ناس وكتفكر في المغرب. قطع. شوف، انا ما كانش عندي مشكلة نهائيا مصر تربح، ولكن كان عندي مشكلة من التطبيل اللي غيديروه المصريين كون ربحوا. عرفتي كون ربحوا كنا غنبقاو نسمعوا التطبيل ديالهم الى يوم الدين، 100 عام 200 عام، المهم غيبقاو ديما يهضروا ومصر بطلة افريقيا وربحنا الارجنتين بطل العالم وما فيش زينا في افريقيا، واحنا ابطال واحنا عندنا 7 كؤوس واحنا ربحنا بطل العالم وتاهلنا لربع النهائي، مش انجاز كبير لمصر وما فيش دولة عربية تعمل كده. ايه يا اخواتنا، ايه اللي بيحصل؟ وفي حاجة غريبة، ايه البلاي ستيشن اللي بيحصل؟ يخرب بيتك يا ميسي ويخرب بيت الارجنتين، ده انا اتعلمت اللهجة المصرية عشانكم. ايه اللي بيحصل؟ ده كنا فايزين، ده كنتوا يا مصريين فايزين ب2، ليه ده الريمونتادا؟ يخرب بيت الريمونتادا. ايه اللي يخرب بيت الارجنتين اخواتنا؟ صافي صافي يا الدراري، صافي. عايز ابكي، يا ريتني ابكي. لا صاحبي، لا صاحبي، مصر تخسر بحال هكا صاحبي ما يمكنش صاحبي. كانوا رابحين 2-0. تقلقت انا بعد، والله الا تقلقت، تقلقنا صاحبي والله الا. المغرب خلى كلشي كيبان ساهل، ولكن تقلقنا 2-0 صاحبي. دقيقة 80 راك اهلا مصر، دقيقة 90 خسرة ب3-2. في ايه يا جماعة؟ انا مش فاهم حاجة والله العظيم. لسه فرحانين وكسبانين و2-0 ومش عارف ايه، دلوقتي 3-2. ايه ده يا جماعة؟ انا بنهار يا انتصار، انا بضيع يا وديع، انا مش فاهم حاجة. لسه بقول يا مصر بتعمليها ازاي، بص بقى هنخرج، ولسه فرحان بقول احنا بابا افريقيا واحنا ال7 بطولات واحنا وخلاص. كنا بنحلم يا جماعة. شوف معايا علاش كنت كنقول لكم المصرة ما خاصهمش يدوزوا في الدقيقة 80. شوفوا المصريين اش بداو كيديروا. احنا خدنا كاس العالم خلاص، احنا ابطال العالم، احنا ابطال العالم، يلا احنا مصر ولا الارجنتين ولا اي حد، احنا مش شايفين حد قدامنا، احنا مصر. 3 اجوان في الارجنتين، 3 هتلغي هنجيب برضه. احنا مصر، مصر في ربع النهائي غصب عنك انت وهو. ايوه. حنا راه ما كنتشفوش، ولكن هذه حقيقة، المصريين ما كيعترفوش بان المغرب فايتهم بزاف في كاس العالم، وقطع الله يدير الخير.